القبائل الأخرى. إنما لم أفهم سيدة رابية ماذا نعني بالدعم. هل الدعم هو فقط من بعيد أم أن هناك علاقات منسقة بين شعبين أو طائفتين تسعيان إلى الأهداف نفسها؟ ندعمهم، ولكن الحكومة الصينية تتهمني والدلاي لاما بالتعاون لتفكيك الصين. توجد بيننا علاقات عمل عن كثب، لكنني لا أريد مناقشتها حاليا. سيدة رابية، هل تتوقعين في خضم هذه الأزمة أن تتصل بك السلطات الصينية وأن تدعو رابية قادر إلى حوار ما أو إلى التفاهم حول ما يجري في الصين؟ يعني هل كلامي هذا هو خيالي غير واقعي سوريالي أم أن هذه الخطوة أنت تتوقعينها برأيك؟ اعتبرت الحكومة الصينية شعب تيبت شعبا عدوا، وقالت إنها لن تتفاوض معه أبدا. هذا ما تقوله، لكنني أعتقد أن الصين ستجلس في النهاية على طاولة المفاوضات، ويعتمد هذا على موقف القوى الكبرى في العالم أيضا. طب الآن العلاقات مقطوعة تماما بين الشعب الإيغوري أو القيادات الإيغورية والقيادة الصينية، أم أن هناك اتصالات سواء مباشرة أو اتصالات غير مباشرة مع وسطاء أو أفرقاء آخرين؟ بتاتا لا يوجد أي علاقات لا مباشرة ولا غير مباشرة. لم يحدث ذلك حتى الآن. تتهمني الحكومة الصينية على الدوام بأنني عدوة للدولة وبأنني إرهابية، فكيف يمكن البدء بأي حوار؟ هل لا يزال لدى، وأنت سيدة أعمال ناجحة وتعدين من أغنى أغنياء الصين، هل لا يزال لربيعة قدير أعمال في الصين أو أنشطة اقتصادية حتى اليوم؟ صدرت الحكومة الصينية جميع أعمالي. مما تعيش اليوم السيدة، كيف تستطيعين تأمين مقتضيات حاجاتك حياتك، وكذلك الأمر القيام بهذا النشاط دفاعا عن حقوق الشعب الإيغوري من الولايات المتحدة الأمريكية؟ صحيح أننا نعاني من صعوبات مالية، ليس لدينا عدد كاف من الأشخاص للقيام بهذا العمل، لذا فإن الوضع صعب. لا نحظى بالدعم المالي الذي يحظى به شعب التيبت. يحظى شعب التيبت بدعم الجميع تقريبا، وتخصص الولايات المتحدة الكثير من المال لهم، وتساهم منظمات دينية أخرى في نشاطاتهم الدينية. أما نحن فنكافح في ظل ظروف شديدة الصعوبة، لكن منظماتنا الأربعة تحظى بالتمويل من الوقف الوطني للديمقراطية لدعم حوالي 10 أفراد في الطاقم، وأحصل أنا على راتب من هذا التمويل. لا يهمني المال كثيرا، فقد نسيت المال ولا أفكر سوى في كفاحنا، لكننا سنستمر في القيام بما في وسعنا لنستمر في كفاحنا. unutib ketken bir yerga chiqqanda xalqimning ozodligi degan narsa biz bu shu ko'katgan tirishchanligimiz yanilan o'zimiz bilan tirishib bunun qolgan ishlarni to'liqlab ketamiz. بالوقت المتبقي سيدي قادر أريد أن أدخل فيك عدد من الأسئلة العامة. السؤال الأول، هل من مصلحة المسلمين في العالم الصدام مع الكتل الحضارية الكبرى مثل مع الهندوس، مع الكونفوشية، مع الأرثوذكس، مع اليونانيين وغيرهم؟ يعني برأيك الذي يجري اليوم كيف تقيمينه؟ أنه هناك مشكل بين المسلمين وعدد كبير من الحضارات، لماذا؟ ويخشى ماز لكن مش مسلمانların özünü şula izip. هذا ليس جيدا، القمع ليس جيدا، يجب أن تكون هناك مساواة. هذا ليس صراعا بين المسلمين والجماعات الدينية الأخرى. أعتقد أن هذا صراع من أجل الحرية، لا صراعا بين المسلمين والديانات الأخرى، فهو إما من أجل الحرية أو من أجل الوطن. لهذا لا أظن أنه صراع ديني.
لقد ذكرت البلطيق وكشمير، وكل ذلك صراع من أجل الحرية والمطالبة بالحقوق والاستقلال. في نقطتين، تجارب حقيقة تجارب الثورات الإسلامية، يعني أنا تجربة حديثة هي تجربة الثورة الإسلامية في إيران تؤشر أن الثورات كما يقال في تأكل أبنائها. هل تخاف ربيع قادر على مستقبلك؟ يعني في حال نجحت هذه الثورة، هي ليست ثورة، هذه الانتفاضة، وتحققت مطالب الإيغوريين، هل تخشى على ربيع قادر على مستقبلها وأن يحصل معك ما حصل مع قادة الانتفاضات في التاريخ؟ إن شاء الله سيكون هناك من يتابع عملنا، أفكر في ذلك، ويوجد من يتابع عملي وسيظهر على الدوام. كان لدينا قادة في الماضي رحلوا، لكن ظهر غيرهم الكثير، ثم رحل الجدد وظهرت أنا بعدهم، وسيظهر الكثير بعدي. أنشئ كذلك خلفاء جدد بين المفكرين والشباب وحتى بين أطفالي، وأرجو من الله أن يخلفوني ويتابعوا عملي، وبحلول ذلك الوقت أرجو من الله أن تكون بلادي حرة وأن يكون شعبي قادرا على تقرير مصيره بنفسه. سيدتي، بما أننا كنا نتحدث عن الثورة الإيرانية، هل تتوقعين دعما ملفتا أو ملحوظا يتميز عن غيره من الدعم من الحكم في إيران اليوم؟ يطلب الأمر نفسه من جميع قادة العالم، سواء في إيران أو السعودية أو مصر أو باكستان أو الولايات المتحدة أو ألمانيا أو النرويج أو السويد أو أستراليا أو الأمم المتحدة. ما أطلبه منهم هو الضغط على الصين لوقف اضطهادها وقمعها وتطهيرها الديني لشعب اليوغور المسلم، وأن تغير سياساتها القمعية المفروضة على شعب اليوغور، وأن تجري مفاوضات معنا. أرجو أن يدعمنا الجميع كما فعلت الحكومة التركية. سيدة ربيعة، هل تنوين زيارات تركيا؟ في بعض وسائل الإعلام تحدثت أنك سوف تزورين تركيا، هل هذا صحيح؟ أعمل بجد هنا لإثارة استجابة أقوى من الحكومة الأمريكية. أقوم ببعض الأمور في الأمم المتحدة أيضا. بعد ذلك سأقدم طلبا للحصول على تأشيرة وسأزورها في المستقبل القريب إن شاء الله. سيدة ربيعة، هل يمكن أن تنتقلي للعيش في تركيا، أن تغادري الولايات المتحدة وأن تنتقلي إلى مكان أقرب إلى الإقليم، وأن تصبحي من سكان، يعني تتابعين ما يجري عبر من الأراضي التركية بدل أن تكوني من الولايات المتحدة الأمريكية؟ إنها وطني الثاني، لا أستطيع أن أعيش بشكل دائم في جزء آخر من العالم. سأعود إلى وطني عندما يصبح حرا. السؤال الأخير سيدة ربيعة، أنت كنت سيدة أعمال، جمعت ثروة كبيرة، تعيشين برخاء ورفاهية، أنه الآن انتقلت إلى السياسة وإلى عالم يختلف تماما عن العالم الذي نجحت فيه وكنت رائدة. أول سؤال، هل تندمين؟ هل هناك نوع من الندم؟ ولماذا الانتقال؟ يعني السؤال أكثر من هل تندمين، لماذا انتقلت ربيعة قادر من عالم الأعمال إلى عالم السياسة؟ لا أندم أبدا. أحمد الله على أنه شرفني بتولي هذه المهمة لمساعدة شعب بلادي، وسيظل هناك دوما شخص مثلي يستطيع التضحية بكل شيء وتكريس كل شيء والسعي لتغيير مصير الشعب. وعندما يمنحنا الله شخصا كهذا يتغير مصير شعب. لطالما كنت أؤمن بأن مصير شعب اليوغور سيتغير بيدي، فقد وضع الله في تلك القدرة، ولطالما آمنت بأن مصير شعب اليوغور سيتغير بيدي. لهذا لم أفكر بقطف الثراء أو المناصب التي منحتني إياها الحكومة الصينية. وحتى لو نمت على الحجر وأكلت خبزا بصلابة الحجر، أظل راغبة في شكر الله على منحي شرف مساعدة شعب بلادي. لذا سأظل سعيدة دوما ولن أندم.
شكرا سيدة ربيع على هذا اللقاء. نأمل أن تتحقق مساعيك وآمالك، ونتمنى لك حظا موفقا في هذه المساعي. أعزائي المشاهدين، نشكر حسن متابعتكم هذه الحلقة من الحرة تقدم، على أمل أن نلتقي معا في حلقات قادمة. تصبحون على ألف خير.